الذي هدانا سواء الطريق، يعني إن الحمد والتعظيم بتمام أفراده وكذلك بماهيته منحصر في ذاته سبحانه وتعالى، لأن الحمد إنما يكون بالجمال والكمال، وكل كمال جمال شوائع. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. قال المصنف: الذي هدانا سواء الطريق، بعدما قال الحمد لله، يعني أن التعظيم والتبجيل باللسان بتمام أفراده وبماهيته منحصر في ذاته سبحانه وتعالى، فإن الكمالات والصفات ليس إلا له سبحانه وتعالى. أما المخلوقات فكما كان المخلوقات عارية عن الذات والوجود، كذلك عارية عن الصفات والكمالات. نعم، إن الله أعطى لهم الكمالات، فكمالاتهم وصفاتهم ليس إلا بالعرض، وبذات ليس إلا له تعالى، فالحمد منحصر في ذاته تعالى بتمام أفراده وبماهيته. فبين اللام الاستغراقي واللام الجنسي تلازم، لأن الأفراد إذا كانت منحصرة في ذاته تعالى تكون ماهية الحمد أيضا منحصرا في ذاته تعالى، إذ لا وجود للكل إلا في ضمن الأفراد. فلو وجد الماهية بدون الأفراد لتحقق الكل بدون الأفراد، والتالي باطل. وإذن الماهية لا يتحقق إلا في ضمن الأفراد. فلو تحقق ماهية الحمد والتعظيم لغير الله تعالى لا محالة تكون ماهية الحمد في ضمن بعض أفراده، فلا يصح حصر الاستغراق، أي لا يصح حصر تمام أفراد الحمد في ذاته تعالى. فعلم أن حصر الحمد بتمام أفراده وحصر التعظيم بتمام أفراده لما كان منحصرا في ذاته تعالى، فماهية التعظيم أيضا منحصر في ذاته تعالى. وبالعكس، إذا انحصرت ماهية التعظيم في ذاته تعالى انحصرت تمام أفراده، لأنه لو لم ينحصر أفراد التعظيم في ذاته تعالى لوجد بعض الأفراد للمخلوق، فلا يكون ماهية الحمد أيضا منحصرا في ذاته تعالى، لأن الأفراد لا يتحقق بدون الماهية، إذ الأفراد إنما يكون عبارة عن الماهيات مع التشخصات. فأفراد الحمد ما نذكره تعالى بصفاته وكمالاته ونشكره، وكذلك نخضع ونتواضع لله تعالى في الركوع والسجود والتصورات والتصديقات في الخيالات. فالمعنى أن الحمد لله يعني تمام التعظيمات وماهية التعظيم منحصر في ذاته تعالى. وعلل هذه المسألة ببعض النعم، وأيضا علل هذه المسألة بالتسري ببعض الصفات، لأن الحمد إنما يكون بالجمالات والكمالات والصفات، فعلل هذه المسألة بذكر بعض الصفات وهو هدايته تعالى. يعني إن الرب سبحانه وتعالى هو الهادي، والهداية من صفاته تعالى. وإذن علل هذه المسألة ببعض النعم، لأن الحمد قد يكون في مقابلة النعمة وهو لا، فعلل بذكر بعض النعم بقوله
الذي هدانا سواء الطريق، إنه تعالى سبحانه هو الذي هدانا أي أوصلنا سواء الطريق، أي الطريق المستقيم، كما وصف سبحانه وتعالى ومدح سبحانه وتعالى الطريق بصفة السواء والاستقامة بقوله سبحانه وتعالى اهدنا الصراط المستقيم. فسواء الطريق واستواء الطريق، واستواء الطريق واستقامة الطريق، واستقامة الطريق هو الطريق المستقيم. إذ حمل الصفة على الموصوف محال، فاستقامة الطريق إنما هي بمعنى الطريق المستقيم ليصح الحمل، فإن الاستقامة صرف وصف ومصدر كما سيأتي التفصيل تحت عبارة في ملاجران. فاستواء الطريق يعني الرب سبحانه وتعالى هدانا وأوصلنا سواء الطريق أي الطريق المستقيم، لأن سواء الطريق سوائية الطريق، ليس إلا استواء الطريق، واستيلاء الطريق ليس إلا استقامة الطريق، واستقامة الطريق غير مطلوب، بل المطلوب هو الطريق المستقيم. إذ الاستقامة لا يصلح لأن يكون متعلق الهداية، إذ الهداية تتعلق بذوات، والاستقامة معنى وصف امتزاعي منتزعة عند العقل، لا يكون متعلق الهداية. فمعنى أوصلنا سواء الطريق أي استواء الطريق، أي استقامة الطريق، أي الطريق المستقيم، لأن الاستقامة لا يكون مطلوبا بالهداية. إذ الاستقامة هو المعنى المصدري انتزاعي، كيف يكون متعلق الهداية؟ فالمعنى استقامة الطريق بمعنى الطريق المستقيم، ولا شك أن الطريق المستقيم صح أن يكون متعلق الهداية. فهذا موافقة لكتاب الله تعالى، فإن الرب سبحانه وتعالى أيضا قال بلسان عبدي اهدنا الصراط المستقيم، فوافق المصنف القرآن العظيم بقولي الذي هدانا سواء الطريق، أي يا رب اهدنا الصراط المستقيم. فالجملة الخبرية بمعنى الجملة الإنشائية، فإن الأخبارات قد تستعمل في الإنشاءات، فهنا خبرية هدانا سواء الطريق، ولكنه إنشاء بمعنى اهدنا الصراط المستقيم، لأنه سوال، والسوال يكون إنشاء وإحداثا، أي إظهار الشيء الجديد وهو السؤال. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. فقولنا هدانا متعد إلى نا مفعول أول، وقولنا سواء الطريق مفعول ثان. ولما حققنا بأن السواء بمعنى الاستواء، والاستواء بمعنى المستوي، والمستوي بمعنى المستقيم، وإضافة الصفة للموصوف، فالمعنى هدانا الطريق المستقيم، فلا يرد الاعتراض. واصل الاعتراض أن سواء الطريق واستقامة الطريق معنى انتزاعي، وفي التركيب مفعول ثان، ونا مفعول أول، وسواء الطريق مفعول ثان،
والقاعدة أن مفعول الثاني للهداية يكون محمولا على المفعول الأول، وهنا لا يصح الحمل، لأن المفعول الأول النا ذات غير انتزاعي، وكون سواء الطريق انتزاعي معنى وصفين انتزاعي بمعنى السوائية والاستواء، وتمام المصادر انتزاعيات، فلازم حمل الانتزاعي على الذات، والتالي باطل، لأن الحمل هو الاتحاد. كيف يصح الاتحاد بين الذات والمعنى الانتزاعي؟ فأجبنا عن ذلك وقلنا أن سواء الطريق واستواء الطريق واستراء الطريق واستقامة الطريق، واستقامة الطريق بمعنى الطريق المستقيم كما سيأتي. فمفعول الأول هو النا، والمفعول الثاني هو الطريق المستقيم، والطريق المستقيم ذات أي غير انتزاعي، كما أن المفعول الأول ذات أي غير انتزاعي، فصح حمل الذات على الذات. ثم قال ملا جلال: سواء الطريق أي الطريق المستوي، والصراط في المستقيم. فأراد ملا جلال دفع اعتراض وتحقيق المقام. حاصل الاعتراض أن سواء الطريق صار متعلق الهداية، والسواء بمعنى السوائية مصدر معنى انتزاعي، فكيف صار متعلق الهداية سواء الطريق بمعنى سوائية الطريق؟ كيف يكون متعلق الهداية؟ فإن متعلقات الهداية لا يكون إلا ذوات لا الانتزاعيات. وأيضا سواء الطريق إضافة الصفة إلى الموصوف، كما في جرد كتيفة بمعنى كتيفة جرد، فسواء الطريق إضافة الصفة إلى الموصوف. لا شك أن السوائية صفة للطريق، والصفة يكون محمولا على الموصوف. فإن قلت كيف يكون محمولا على الموصوف؟ فإن الحمل إنما يكون في الجمل التام، يعني في المركبات التامة من المبتدأ والخبر، هناك الحمل، لأن الحمل هو اتحاد المتغيرين في نحو من التعقل بحسب نحو آخر من الوجود، اتحادا بذات وبلا رز، كما نقول الإنسان حيوان اتحاد بالذات، وكما نقول الإنسان زاهق اتحاد بلا رز. فالحمل إنما يكون في الأخبارات. وسواء الطريق صفة للموصوف، كيف يكون في الحمل حتى تقول في الاعتراض أنه حمل السر في الوصف على الذات؟ والجواب حاصل الجواب أن سواء الطريق بمعنى استواء الطريق، ثم ورد الاعتراض وعاد المعترض وقال أن استواء الطريق أيضا معنى مصدري انتزاعي، كيف يكون متعلق الهداية؟ فإن الاستواء أيضا مصدر، فاستواء الطريق أيضا معنى انتزاعي، كيف يكون متعلق الهداية؟ وأيضا استواء الطريق لا يصح فيه الحمل، لأنه لازم حمل السر في الوصف على الذات، وبالتالي باطل. فإن قلت أين الحمل؟ ليس هنا حمل، كما أن في سواء الطريق لا يكون حملا،
لأن الحمل إنما يكون في المركب التام، وسواء الطريق واستواء الطريق ليس فيه تركيب تام، فأين الحمل حتى تقول أنه لازم حمل يصير في الوصف على الذات؟ والجواب أن الاستواء بمعنى الطريق المستوي، يعني أن المصدر مبني للمفاعل، فاستواء الطريق بمعنى الطريق المستوي، فإضافة الاستواء إلى الطريق إضافة الصفة إلى الموصوف. لكن الاستواء بمعنى المستوي، فمعنى سواء الطريق المستوي، ولا شك أن الطريق المستوي صح أن يكون متعلق بالهداية، وصح الحمل لأن الطريق ذات والمستوي أيضا ذات، لأنه اسم فاعل، والاسم الفاعل هو الذات مع الوصف كالضارب، والذات له ضرب، فصح الحمل. فإن قلت أين الحمل في التركيب التوصيفي؟ هذا تركيب توصيفي، أي الطريق المستوي. فأين الحمل؟ والجواب أن الأوصاف بعد الحكم أخبار، كما أن الأخبار قبل الحكم أوصاف. يعني الأوصاف إذا اعتبرنا فيها حكما ونسبة تامة خبرية، فالأوصاف بعد الحكم أخبار، إن صارت جملا خبرية، كما أن الأوصاف كما أن الأخبار قبل الحكم أوصاف، لأن الأخبار وإن كان أخبارا ولكن إذا لم تعبر حكما ونسبة تامة خبرية كان إنشاء. فالطريق المستوي وإن كان تركيبا توصيفيا لكن فيه حمل، أي حمل المستوي على الطريق، إذ الأوصاف بعد الحكم أخبار، فإذا اعتبرنا في حكما ونسبة تامة خبرية كان المستوي محمولا على الطريق، وصح الحمل لأنه حمل الذات على الذات، كما أن الأخبار قبل الحكم أوصاف. يعني إذا لم نعتبر الحكم في الجمل الخبرية لا يكون خبرية بل يكون إنشاء. فالحاصل أن متعلق الهداية سواء الطريق، والسواء بمعنى الاستواء، والاستواء بمعنى المستوي، وإضافة سواء الطريق إضافة صفة للموصوف. لكن سواء الطريق بمعنى استواء الطريق، ولا يكفي لنا استواء الطريق، لأنه أيضا معنى انتزاعي ليس متعلق الهداية، ولا يصح أن يكون صفة. الاستواء لا يصح أن يكون صفة للطريق، لأن الصفات محمولة على الموصوف، ولا يصح الحمل، ولازم حمل يصير في الوصف على الذات. فقال أن السواء بمعنى الاستواء، فكما أن السواء لا يصح أن يكون متعلق الهداية، استواء إذا لا يصح أن يكون متعلق الهداية، إلا أن الاستواء بمعنى المستوي، وإضافة الاستواء إلى الطريق إضافة الصفة إلى الموصوف، ولكن الاستواء بمعنى المستوي. ولا شك أن الطريق المستوي صح أن يكون متعلق الهداية لأنه ذات، وإذا صح في الحمل، هي حمل المستوي على الطريق، لأن كل منهما ذات. نعم إن قلت ليس في الحمل لأنه تركيب توصيفي، كيف في الحمل؟ فقلنا
أنه وإن لم يكن فيه تركيبا خبريا، لكن بعد إذا اعتبرنا فيه نسبة تامة خبرية صار تركيبا خبريا. كما أن الإنشاءات والأوصاف بعد اعتبار الحكم أخبار فصارت جملة خبرية، أي طريق مستوي. كما أن الأوصاف، كما أن الأخبار قبل الحكم أوصاف أي إنشاءات. ثم ورد الاعتراض بأن الطريق المستوي لا يناسب هنا أن يكون مطلوبا بالهداية، حيث قال هدانا سواء الطريق أي هدانا الطريق المستوي، فإنه مخالف للقرآن العظيم. فإن الرب سبحانه وتعالى قال اهدنا الصراط المستقيم، وأنت تقول هدانا سواء الطريق، بمعنى اهدنا الطريق المستوي، لأنه سؤال ودعاء، فلا بد أن يكون الخبرية بمعنى الإنشائية. اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الطريق المستوي، مع أنه مخالف للقرآن العظيم الشان. فإن الرب سبحانه وتعالى قال اهدنا الصراط المستقيم، وأنت تقول اهدنا الطريق المستوي، فقال والصراط المستقيم، يعني أن الطريق المستوي الذي هو مطلوب بالهداية والسؤال أين الصراط المستقيم. فإن الاستواء بمعنى الاستقامة، والاستقامة بمعنى المستقيم، الاستواء بمعنى المستوي، والاستواء هو الاستقامة، فالاستواء إذا كان بمعنى المستوي فالاستقامة بمعنى المستقيم. فالطريق المستقيم مستوي والصراط المستقيم شون واحد. فرمانا الذي هدانا يا رب اهدنا سواء الطريق المستوي والصراط المستقيم الذي هو مطلوب بالهداية في القرآن العظيم. وإنما لم يكتفي ملا جلال بالطريق المستوي فقط، بل فسر بقوله والصراط المستقيم إشارة إلى الوحدة، يعني أن الطريق المستوي والمستقيم واحد. وأيضا إنما فسر ملا جلال الطريق المستوي بقوله والصراط المستقيم لأنه ممدوح، يعني طلب الصراط المستقيم هو الممدوح لا الطريق المستوي. كيف؟ لأن الطريق المستوي ظاهرا مخالف عن السؤال في القرآن العظيم، فيمكن أن يكون المستوي لا بمعنى المستقيم، فلا يكون مطلوبا بالهداية. فقال لا، الطريق المستوي وإن كان مخالفا، الطريق المستوي وإن كان مخالفا في التعبير عن الصراط المستقيم لكنه واحد في المصداق، ولذا قال الطريق المستوي والصراط المستقيم، يعني يا ربي اهدنا الصراط المستقيم، فلا يخالف عن القرآن. نعم الطريق المستوي ظاهرا مخالف عن الصراط المستقيم، ففسر الطريق المستوي بالصراط المستقيم بأنه لا تتوهم أن الطريق المستوي مغاير عن الصراط المستقيم، بل هو واحد. فصح أن يكون مطلوبا بالهداية. فإن قلت إن بعضهم هنا قالوا أن سواء الطريق بمعنى وسط الطريق، وفيه تخفيف أيضا وصح التوصيف أيضا، يعني السواء يعني فسروا سواء الطريق بوسط الطريق.
وإذا فسر سواء الطريق بوسط الطريق فصح أن يكون متعلق الهداية، لأن الوسط هو الذات لا معنى المصدري بل معنى اسمي. الوسط اسم للذات، فصح أن يكون متعلق الهداية، ليس الوسط معنى مصدري انتزاعي، بل الوسط الطريق هو الذات، كما أن أطراف الطريق ذوات كذلك وسط الطريق ذات. فصح الكلام بلا كلفة، لأن وسط الطريق صح أن يكون متعلق الهداية، وأيضا وسط الطريق ذات صح أن يكون متعلق الهداية، وأيضا وسط الطريق ذات صح أن يكون إضافة صفة للموصوف، وصح أن يكون وسط الطريق بمعنى طريق الوسط، وصح الحمل أيضا إذ الوسط ذات كما أن الطريق ذات، فلزم حمل الذات على الذات. فلما ذهبت إلى البعد وبينت سواء الطريق بالطريق المستوي، يعني سواء الطريق بمعنى استواء الطريق، واستواء الطريق بمعنى استقامة الطريق، واستقامة الطريق بمعنى الطريق المستوي والصراط المستقيم، هذا تبيلات بعيدة. بل عليك أن فسرت سواء الطريق بوسط الطريق، فإذا بينت سواء الطريق بمعنى وسط الطريق فلا يرد اعتراض ما، لأن وسط الطريق صح أن يكون متعلق الهداية، لأن وسط الطريق ذات كما أن أطراف الطريق ذوات، والذات صح أن يكون متعلق الهداية، وأيضا صح إضافة صفة للموصوف، لأن الوسط جاز أن يكون صفة للطريق، وجاز أن يكون محمولا على الطريق، لأن الطريق ذات والوسط ذات. فلما ذهبت إلى البعد وفسرت الطريق استقامة الطريق، استواء الطريق، واستقامة الطريق، والطريق المستوي والصراط المستقيم، وما رجحت إلى التفسير الثاني عن وسط الطريق. والجواب لا شك إن وسط الطريق ذات فصح أن يكون متعلق الهداية، لا شك إن وسط الطريق ذات فصح إضافة صفة للموصوف، وصح حمل صفة على الموصوف، لأنه حمل ذات على ذات، ولكن أنقص من الطريق المستوي والصراط المستقيم، لأن وسط الطريق لا يجب أن يكون أخسر من أطراف الطريق، لأن الطريق إذا كان منحنيا فكمان خطوط الأطرافية أي خطوط التي وقعت في أطراف الطريق منحنية، كذلك الخط التي هي في وسط الطريق أيضا منحنين، لأن الطريق بتمامه منحني، فالخطوط التي في الأطراف منحنية، والخط التي في الوسط منحنية، فلا يكون واصلا إلى المقصود على طريق الاختصار ولا طريق الكسر. نعم، إذا فسرنا سواء الطريق باستواء الطريق، وفسرنا استواء الطريق بالطريق الاستواء المستوي، والطريق المستوي هو المستقيم، صار ممدوحا ومطلوبا، لأن الخط المستقيم ليس إلا أكثر الخطوط الواصلة بين نقطتين، يعني إذا وزعت نقطتان فالخطوط التي في أطراف
يعني إذا أخذت الخط من إحدى النقطتين إلى نقطة أخرى وتذهب بهذا الخط من جانب ومن جانب آخر، فلا شك أنه أطول. والخط التي واصلا بين نقطتين في الوسط، يعني الخط الذي واقع بين نقطتين على نهج الاستقامة لا يكون إلا أكثر الخطوط الواصلة بين نقطتين، وهذا مدح. فلذا رجح هذا التفسير، أي الطريق المستوي والصراط المستقيم بوسط الطريق. ثم قال: والمراد به نفس الأمر عموما، ولكان تخصه بالإسلام، لكن الأول أنسب. يريد الشارع ملا جلال بيان مصداق الطريق المستوي ووجود الخارجي. ومصداق الطريق المستوي والمستقيم، ما مصداق الطريق المستوي وما مصداق الطريق المستقيم صراط المستقيم؟ إن كان مفهوما كليا ولا يكون له الوجود في الخارج، فليس بمدح في أن يكون متعلق الهداية، لأن الطريق المستقيم يكون مفهوما كليا لا وجود له في الخارج، كلا شيء مفهوم كلي لا وجود له في الخارج. وكذلك الصراط المستقيم إذا كان مفهوما كليا ولا يكون له الوجود في الخارج، كلا شيء كيف يكون متعلق الهداية إذا لم يكن موجودا في الخارج؟ فقال: لا، ليس هذه مفهومات كلية لا وجود لها في الخارج، بل لها وجود في الظرف الخارج، حيث أن المراد من الطريق المستوي والمستقيم نفس الأمر عموما. الأمر بمعنى الشيء، والنفذ بمعنى الذات، أي الشيء في حد ذاته بدون اعتبار معتبر وفرض فارض. فالمراد من الطريق المستوي والصراط المستقيم ومصداق الطريق المستوي والصراط المستقيم هو نفس الأمر، أي الشيء في حد ذاته، يعني يكون الشيء موجودا في حد ذاته بدون اعتبار معتبر وفرض فارض. ولا شك أنه أمر واقعي عموما، أي أعم من أن يكون مطابقا للإسلام أو لا يكون مطابقا للإسلام، ولكن يكون الشيء في حد ذاته واقعا. فإن الأمور الواقعية ليست كلها إسلام، فإن القاعدة الإسلامية والأعمال وإن كان نفس الأمر أي أشياء في حد ذاتها، كذلك الأمور الأخرى الغير الإسلامية أيضا نفس الأمريات، أي أشياء في حد ذاتها بدون اعتبار معتبر وكذب كاذب، كمسائل النحو كل أمور واقعية، مسائل الصرف كل أمور واقعية، مسائل المنطق كل أمور واقعية، مسائل الفلسفة كل أمور واقعية. فالنفس الأمر بمعنى الشيء في حد ذاته، أي لا يكون فرضيا واختراعيا سواء كان إسلاميا أو لا. وهذا التفسير أولى لأنه يشمل ويكون في الخطبة إشارة إلى قسمي التهذيب، هذا المنطق والآخر الكلام. فالمنطق نفس الأمر، أي مسائل في حد ذاتها وتصورات في حد ذاتها وتصديقات في حد ذاتها، وكذلك علم الكلام نفس الأمر، أي مسائل في حد ذاتها، وإن كان علم الكلام إسلاميا والمنطق غير إسلاميا. فيكون في الخطبة إشارة إلى قسمي الكتاب المنطق وعلم الكلام. والمراد به أي المراد بالصراط المستقيم نفس الأمر، أي الشيء في حد ذاته عموما سواء كان أنا إسلاميا أو غير إسلاميا، ولا كان تخص بالإسلام، يعني جاز لك
أن تخص الصراط المستقيم بالإسلام، أي المراد من الصراط المستقيم الأمور الحقة الواقعية مطابقا للعقائد الإسلامية، لكن فيكون إشارة إلى علم الكلام فقط لا إلى المنطق. ولذا قال لكن الأول أنسب، إن التفسير الأول أنسب العموم ليكون إشارة إلى قسمي الكتاب. قال المصنف وجعل لنا التوفيق خير رفيق. نقف على هذا. كيف سمعتم؟